بونجور. من بعد ما سالينا الشابيتر الاولى اللي هي باز دو لا تيرموديناميك اللي هما غير لي نوسيون دو باز، غنتكلموا نشوفوا دابا شابيتر 2 ترافاي اي شالور. غنتكلموا على لي فورم دينيرجي اللي خصكم تعرفوا هما لي زيشونج انرجيتيك اللي كندرسوا دابا، هما لي زيشونج اونتر لو سيستيم اي لو ميليو اكستيريور. لو سيستيم كنشوفوا لو سيستيم تيرموديناميك سيستيم ولي زيشونج انرجيتيك بينو وبين ميليو اكستيريور الوسط الخارجي. هاد لي زيشونج انرجيتيك entre le système et le milieu extérieur au cours d'une transformation quelconque par exemple peuvent avoir deux formes différentes. كاينين دو فورم ديال l'énergie كاين l'énergie اما travail اما quantité de chaleur. Les échanges énergétiques entre le système et le milieu extérieur au cours d'une transformation peuvent avoir deux formes différentes de travail. كاين l'énergie travail بالجول حتى هو والكونتيتي دو شالور بالجول. يعني واضح هاد الانتروداكسيون هادي. وكاين عاوتاني سي لو سيستيم فورني ولا سيد لينيرجي، سي لو سيستيم فورني ولا سيد لينيرجي لينيرجي يعني كتكون نيجاتيف، بمعنى اما فورني لو ترافاي او لا فورني ولا سيد la quantité de chaleur ou la chaleur. Si le système reçoit هاد المرات يكتسب reçoit او لا كيتسمى absorbe. هادو جوج ديال الفوكابولير كيعنيو نفس الحاجه. reçoit ولا absorbe l'énergie يعني كتكون في هاد الحاله بوزيتيف، يعني W بوزيتيف reçoit du travail او لا reçoit la chaleur. هادي فيما يتعلق بالانتروداكسيون ديال هاد الشابيتر هادي. نتكلموا على لو ترافاي دابا، نتكلموا على لو ترافاي. اش كيعني الترافاي؟ في الميكانيك قلتو الترافاي تيعني وجود واحد القوه، يعني لينيرجي كتكون لو ترافاي هو انرجي كيعني وجود واحد القوه اف، كديروا اف سكالير دي ال سكالير لو ديبلاسمون، تكون وجود واحد القوه وديك القوه تكون لو بوين دو ديبلاسمون ديال البوين d'action ديالها نقطه التاثير كتحرك. يعني حتى هنايا لو travail est une forme d'énergie كما قلنا، est une forme d'énergie qui s'exprime en joule qui se manifeste chaque fois qu'une force agissant sur un corps produit un déplacement de celui-ci. يعني كما هادشي اللي قلنا بالعربيه، يعني كاينه واحد القوه وكاين واحد ديبلاسمون او اللي كيتسمى هذا سي لو travail du changement de volume، اللي هذا هو travail de changement de volume دي دبل في. يعني لو ترافاي كيدل على وجود واحد القوه. غير هاد دبل في هادي ديبون، هاد لو ترافاي هذا ديبون de la nature de la transformation. بمعنى هاد لو ترافاي كيتعلق بالترانسفورماسيون تيب ديالو، ترانسفورماسيون ديال ريفيرسيبل، ترانسفورماسيون ريفيرسيبل لو ترافاي ديالو ماشي هو لو ترافاي ديال ترانسفورماسيون اي ريفيرسيبل، ترانسفورماسيون ديال ايزوتيرم ماشي هو ديال ايزوبار، يعني كيتعلق بلو شومان سويفي، كيتعلق بداك لو شومان اللي تبعنا، كيتعلق بالترانسفورماسيون. يعني دبل في ديبون du chemin suivi. بمعنى الا مشيت من واحد ليطا انيسيال لواحد ليطا فينال بواحد ترانسفورماسيون مثلا ريفيرسيبل، هذا نسميه مثلا دبل في ريفيرسيبل. ومشيت لواحد ترانسفورماسيون عاوتاني اخر من ليطا انيسيال لواحد ليطا فينال بترانسفورماسيون ريفيرسيبل، عندي واحد دبل في ريفيرسيبل، راه دبل في ريفيرسيبل واخا نوصل نفس الايطا، واخا تكون هذه مثلا الايطا فيها مثلا تي واحد تي جوج تي واحد و بي واحد و في واحد، وصلت هنايا بي جوج و في جوج تي جوج، وهنايا كاين مثلا نفس لي زيليمون مثلا تي واحد و تي جوج تي واحد و بي واحد و في واحد، وهنا تي جوج و بي جوج و في جوج، نفس القيم نفس لي فالور، ولكن لو شومان ريفيرسيبل ماشي هو لو شومان ريفيرسيبل. سيتادير كو دبل في ريفيرسيبل راه ماشي هي دبل في ريفيرسيبل، واخا نوصل لنفس لي فالور ايطا انيسيال ايطا فينال، ولكن هاد لي زيت انترميديير تيلعبوا دور كبير. يعني
le travail dépend du chemin suivi. داكشي علاش كنقولوا باللي W n'est pas une fonction d'état. بمعنى شنو قلت الا كانت عندي مثلا f fonction d'état f fonction d'état دلتا f اش كيساوي هو f final moins f initial كيتعلق بالليتا initial والليتا final والليتا initial. يعني la variation d'une fonction d'état ne dépend que l'état initial et l'état final. Mais le travail n'est pas une fonction d'état, il dépend du chemin suivi. Il dépend la nature des transformations. Pour cela, on désigne le travail élémentaire par le symbole delta. C'est pas d droite. D droite pour la fonction d'état. On désigne le travail par le symbole delta. يعني هذا اللي كيدل على أن le travail n'est pas une fonction d'état. Donc, c'est pas dw, c'est delta w qui est égal à moins P extérieur fois dv. هاد la formule خصها تكون محفوظة. Le travail du changement du volume, le travail élémentaire est égal à moins P extérieur fois dv. Et pour une transformation d'un état initial, un état équilibre bien sûr, état initial 1 à un état final F, le travail total W, le travail échangé est égal, c'est l'intégrale de delta W qui est égal à 3 le moins هنا تجيني moins l'intégrale من l'état initial l'état final ديال P extérieur dV. ولكن شنو عندي هنا في l'état initial V initial يعني لي فاريابل اللي عندي هو V initial حتى ال V final. هذا هو لو ترافاي. لا كتلاحظوا اشنو فكركم يعني مثلا الا كانت عندي هذا ها في لو دياغرام دو كلابيرون ها بي عندي واحد ترانسفورماسيون من ليتا انيسيال وجاني ترانسفورماسيون حتى ليتا فينال جاني بحال ما هكذا. ليتا انيسيال فيها في انيسيال وهذا فيها في فينال. باش فكركم هاد ليكسبرسيون ماتيماتيك دبل في ايتيغالا كنتو كديروا لانتيغرال من ا ل بي الاف دو اكس دي دو اكس وكنتو كتقولوا لانتيغرال هو ديك لا سيرفاس هي ديك لا سيرف هي اش كيمثل هي لا سيرفاس اونتر لا كورب اف دو اكس اي لي زاكس اكس اي لي دغوات ا و بي. وكذلك حتى هنايا لو ترافاي اون دياغرام دو كلابيرون هذا لو ترافاي دبل في توتال من ايتا انيسيال ليتا فينال ريبريزونت لير هي المساحه لير اونتر لا كورب P est égal à f de v entre la courbe P est égal à f de v داك الترانسفورماسيون اللي عندي et l'axe دي v et les droites v initial et v final. يعني هاد ليغ هادي كامله هو لو ترافاي. يعني لو ترافاي اشنو كيعني هي المساحه المحصوره بين لا كورب ولي دروات واللاكس في ماتيماتيكمون. هذا لانتربريتاسيون ماتيماتيك ديال هاد لا ريلاسيون دبل في est égal à moins l'intégrale. هذا الترافاي اليمونتير لو ترافاي توتال دو ترانسفورماسيون. نديرو واحد ليكزومبل. عندي مثلا واحد لونسانت بحال ما هذا واحد الاناء فيه واحد الغاز لداخل فيه واحد الغاز كما غيكون غاز بارفي ولا كما غادي يكون ودرت واحد لاماس هنايا اناء فيه وهاد لاماس هي دي سونتر دو غرافيتي ديالها وهذه هي لا سيرفاس ديال هذا البيستون. هذا البيستون اللي حطيت هنايا هذا بيستون لا سيرفاس ديالو اس و بي زيرو هو الضغط الخارجي ديال بي اكستيريور بي زيرو. هذه لا ماس ام دونك لا ماس كاين لو بوا ديالها لو بوا بي ايت ايغال ام جي وكاينه لا سيرفاس ديال البيستون و بي زيرو. دونك لا فورس اكستيريور كامله اللي كتاجي هنايا لا فورس اكستيريور اف اكستيريور اش كتساوي اف اكستيريور لا فورس اكستيريور اش كتساوي لا فورس اكستيريور هو لو بوا ديال لا ماس هي ام جي معروفه بلس لا فورس بريسونت. شنو هي لا فورس بريسونت؟ القوه الضاغطه كنتو تكلمتيو عليها هي الضغط فوا لا سيرفاس. اشنو هو الضغط؟ هو بي زيرو بلس فوا لا سيرفاس ديال البيستون بي زيرو فوا لا سيرفاس. اش كيساوي في اف اكستيريور؟ هذه راه فورس بريسونت. إلا بغيت نطبق على لا ديفينيسيون بي فوا اس هو بي اكستيريور فوا لا سيرفاس كامله. الوغ بي اكستيريور باش نخرجو اش كيساوي بي اكستيريور؟ كيساوي بي اكستيريور هو هذا مقسوم على اس هي ام جي
sur S plus P0. كتلاحظوا باللي G constante. G P0 راه constante. الضغط ديال الخارج اعتبرنا كونستونت في ليكزيرسيس في هاد ليكزومبل دابليكاسيون. لا سيرفاس راه كونستونت ديال بيستون اعتبرها ما كتبدل. دونك هذا كيساوي واحد لا كونستونت. الوغ لو ترافاي ديال هاد ملي كيتحرك من هاد الماس كتنزل هاد البيستون من واحد الفوليوم مثلا في انيسيال حتى كينزل لهنايا في فينال. اش كيتسمى هذا؟ كتلاحظوا بلي في انيسيال راه كبر من في فينال. يعني اش وقع لي كومبريسيون بحال زيرت كومبريسيون. دونك دلتا دبليو اش كيساوي موان بي اكستيريور دي في. اشنو هو موان بي اكستيريور؟ بي اكستيريور هو هذا موان ام جي سور اس بلس بي 0 ها بي اكستيريور فوا دي في. الوغ لو ترافاي توتال من واحد ليطا انيسيال مثلا 1 حتى لواحد ليطا انيسيال 2، يعني من ايطا انيسيال 1 ايطا انيسيال حتى ليطا فينال نسميها من ايطا انيسيال 1 ل 2 هو الانتيغرال ديال دلتا دبليو. بي راه كونستونت غتخرج مع الموان. قلنا كونستونت ام جي sur la surface plus P0 fois l'intégrale من V initial حتى ال V final ديال dV اللي هو V final moins V initial. هاد الانتيغرال هذا هو moins mg sur S plus P0 fois V final moins V initial. اشنو قلت لكم؟ قلت لكم بلي V initial كبير على V final. V initial كبير على V final وقع لي كومبريسيون نزل هذا يعني الفوليوم نقص. يعني V final ناقص V initial négatif. Avec le moins, il y a le travail positif en joule. Yani V initial il est supérieur à V final. Alors V final moins V initial négatif. Avec le moins, il y a le travail positif. أولا ندخل هاد لو موان لداخل وندير لكم هي ام جي sur S plus P0 fois V initial moins V final. V initial supérieur à V final, alors V initial moins V final il est positif. هذا بالنسبة لو travail. Exemple simple هذا ديال لو calcul du travail. من بعد غادي نشوفوا لو travail ديال واحد une mole d'un gaz réel اللي هي غنشوفوا l'équation d'état de Van der Waals. وغادي نشوفوا ابليكاسيون اخر ديال الكالكول ديال الترافاي ديال الترانسفورماسيون ريفرسيبل ايريفرسيبل ايزوكور ايزوتيرم ادياباتيك اكسيتيرا اي دي زابليكاسيون ديال لا فورمول موان بي اكستيريور دي في اللي خصها تكون معروفه عندكم هي هذه موان بي اكستيريور دي في. اما داكشي الاخر تيبقى غير دي كالكول تيتعاودوا موان بي اكستيريور فوا دي في. نتمنى تكون واضحه هاد لا فيديو هادي على لو كالكول دو ترافاي و لي زيشونج انرجيتيك. عاوتاني من لا نساليو مع الترافاي غادي نجي نشوفوا الاخرى نتكلموا على لا شالور وكيفاش كنحسبوها